خليني نكمل لكم. قال لي مدام عادي راهو. قلت له معناها انت مدام مراة، قلت له مدى معناها انا خارجه من داري توا، OK، كلمة داري ما نحبهاش، خارجه من دارنا وخارجه نترينا، ن faire marche على روحي مش نترينا، توقفني تقف لي على اليمين تقول لي بطاقة تعريفه. قال لي مدام سامحني في بالك شبيك تترن. قلت له كيفاش تقف لي تقول لي بطاقة تعريف؟ قال لي مدام عادي. قلت له ما هوش عادي، وقتاه انت عندك الحق تقف الانسان في الطريق العام وقت اللي يجيب شبهه لنفسه وقتها. قال لي لا مدام عادي، انا وقفنا بكري مراة بكرهبتها تسوق نقاوها recherchée على الشيكات. قلت له هذيك حاجة تخصها، كيفاش انت توقفني مراة 5:30 تاع الصباح ولا 5 ولا 5:30 تاع الصباح تحكي معايا تقول لي انت اصلا déjà خوفتني كي وقفت لي في الكياس. هذا واحد، اثنين تعديت لي على حريتي، كيفاش 5 تاع الصباح تقول مش انترينا تقول لي بطاقة تعريف؟ هذا ما هوش une excuse يخليك توقف مراة. قلت له في الطريق العام تقولها مدام بطاقة تعريف. قال لي مدام سامحني في باليش بيك تترينا وما ثبتش اصلا اللي انت معناها في ال tenue نتاع ال sport. قلت له واحد يقف.